ضلت هالأسبوع عم تحتفل بالسنة الجديدة. سنة ورا سنة ورا سنة ورا سنة طلاب رايحين اللي عندي أنا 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 مين قال أنا؟ بمطلع السنة بتكتر الأمنيات وطلت العرابة درة على الطلاب تسألن شو عبالن؟ انتوا بس تمنوا اطلبوا وتمنوا درة بتحقق الأمنيات. شو هيدا يا درة؟ هلأ انت صرتي بتحقق الأمنيات؟ شو لكن؟ اللي ما بيعرفني بيجهلني طبعاً. درة مثل عادتها ولا مرة اطلالتها على الطلاب بتكون اطلالة عادية، كل مرة بتفاجئهم بألف قصة وخبرية قبل ما تعلن أسماء اللي بدائرة الخطر. نسيم، يا نسيم، أنا شايفتك لقطيني بالقصة، لقطيني طيبة شهية. هوبلا، يلا هلأ إذا طلعت نوميني بجيبك لعندي وبسلقها لهاللقطيني وبعملها صوت. دينا، يا تقبليني يا دينا، عم بتعبوكي بهالأكاديمية جلي وتنظيف وترتيب، أنا لازم رقيكي وأعطيكي صفة جديدة، رح أعملك مدبرة المنزل بالأكاديمية. هوبلا، هيك بتصيري تأمري وأوامرك كلها تصير مطاعة. مروان، وينو مروان؟ عشتها ايه؟ كل برايم أمير، كل برايم أمير، صدقت حالك هيدا الموضوع ما لازم يكمل. أنا الليلة رح ردك ضفدع. هوبلا، رح تكون أحلى ضفدع. خد على كيسز من درة. هاي هي درة، كلامها مسامير حتى بالمناسبات الجميلة. هيدي رح حولك لعروس الموسم، بلكي بخلص منك ومن همك. هوبلا، يلا روفي زفة معي. وأخيرا اتجوز وما عادش ناقصني حاجة، ما حدش له كلمة عليا ولا حد له عندي حاجة. أخيرا اتجوز ناقصني حاجة، ما حدش له كلمة عليا. شو يا إيهاب؟ شو حبيبي؟ كيف كان هالبرايم؟ قولك رح تكون نوميني الليلة؟ حسيتك مبسوط بدور القرصان. طيب شو رح حولك القرصان الصغير إيهاب؟ هوبلا، الطلاب كانوا عم يضحكوا على اللي عم بيصير، هيدا شي ما منعهم يخافوا على مصيرهم وينسوا رهبة التسميات. النوميني الأول اللي منقله سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا حبيبي، سنة حلوة يا إيهاب. دوغا حوتيني فقسان صغير، فقسان صغير ولا كبير المفعول ديال كبير، عارفي معايا من كنت هضري. بدنا جو، بدنا جو. ما في شي صعب على درة. النومينات تاني، انزل يا جميل في الساحة واتمخطر كده بالراحة، نقلك طالع بالعالي يا مالي قلبي ليالي، أمرك يا جميل تتترى. النومينات تاني دينا، درة انت جبتيلي المرارة، والله جبتيلي المرارة، بس أوعدك في 2016 مش هتدوني اللي في بالك. أنا قاعدة على قلبك وهفرسك، قاعدة على قلبك. شرفتيني. يا هيك تكون العيدية يا بلا مع درة، ما ينعاد عليكي هيك عيد يا درة. ها
هابي نيو يير للجميع. هوبلا!